هو ليه الواحد ما يشتغلش بالدولار؟ هو الدولار اصلا بقى عامل كام دلوقتي؟ معاكم محمد خالد والشغوفتية ويلا بينا. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير والدنيا معاكم في التمام. اهلا بيكم في قناة الشغوفتية. قناة الشغوفتية هي قناة بتساعدك انك تلاقي شغفك وتطوره وتنميه، وكمان ازاي بعد كده تحوله لمصدر دخل ليك، سواء كان مصدر الدخل ده هيكون بعد كده مصدر دخل اساسي او هيكون مصدر جانبي بجانب الدخل بتاعك. لو عجبك المحتوى طبعا ما تنساش تعمل سبسكرايب وتعمل لايك وشير لو حابب تفيد غيرك. موضوعنا النهاردة هنتكلم فيه عن مجال الفريلانس. يعني ايه اصلا فريلانس، وهل ممكن اي حد يدخل مجال الفريلانس؟ وفي نفس الوقت ايه مزايا المجال وايه عيوبه عشان طبعا نتجنبها. نيجي لأول نقطة وهي اصلا يعني ايه الفريلانس. الفريلانس يعني العمل الحر او العمل كمستقل. طب يعني ايه العمل الحر او العمل المستقل، وايه الفرق ما بينها وما بين العمل العادي ان انا اكون شغال في شركة؟ العمل الحر او العمل المستقل هو يعني انت المسؤول عن ادارة نفسك، مفيش شركة هي المسؤولة عنك، او مفيش حد هو المدير عليك وبيقول لك تعمل ايه وما تعملش ايه. انت المسؤول عن نفسك، انت اللي بتجيب الشغل لنفسك، وانت كمان اللي بتحط السعر بتاعه وبتحط طريقة الاستلام وطريقة التسليم. فدي هي فكرة العمل الحر أو العمل كمستقل. طب هل مجال الفريلانس ليه ناس معينة هم بس اللي يعرفوا يشتغلوا فيه ويقدروا يلاقوا شغل فيه، ولا هو متاح لأي حد؟ فكرة الفريلانس يا صديقي هي قايمة على فكرة إن في شخص بيكون محتاج مساعدة أو محتاج حد يكون عنده مهارة معينة أو خدمة معينة يقدر يساعده بيها. فلو أنت عندك مهارة معينة أو عندك خدمة تقدر تساعد بيها شخص محتاج مساعدة، تقدر إنك تديله الخدمة دي أو المهارة دي عن طريق مجال الفريلانس. فلوس. نيجي بقى لمزايا الفريلانس. شايفك فلوس. أول ميزة معانا زيادة الدخل. من أهم مزايا وأشهر مزايا الفريلانس إن هو بيساعدك في زيادة دخلك، خصوصا لو بالعملة الصعبة. أهم حاجة لما تقبض بالدولار ما تنساناش، وهي الحرية والاستقلالية. أما جينا قلنا تعريف الفريلانس قلنا هو العمل الحر أو العمل كمستقل. فالميزة هنا إن أنت اللي بتكون المسؤول عن نفسك، مفيش حد هو اللي بيقولك اعمل إيه وما تعملش إيه واشتغل في البروجكت ده وما تشتغلش في البروجكت ده، أو أنت هتاخد المبلغ ده ومش هتاخد المبلغ ده. لا، أنت يعتبر اللي بتكون مسؤول عن كل حاجة، وأنت اللي بتقول إذا كنت هتشتغل في البروجكت ولا لأ، وفي نفس الوقت أنت اللي بتحدد كمان السعر بتاعه، سواء السعر هيكون مناسب ليك أو مش مناسب ليك. فتاني ميزة في الفريلانس هي الحرية والاستقلالية. ثالث ميزة معانا وهي تنوع الخبرات. من مزايا مجال الفريلانس ان هو بيديلك تنوع في الخبرات، بيديلك تنوع في الناس اللي انت بتتعامل معاهم وفي ثقافاتهم. ممكن تكون في يوم تشتغل مثلا في بروجكت في الميدل ايست، تلاقي نفسك في يوم تاني شغال في بروجكت في السويد، تلاقي نفسك في يوم تالت شغال في بروجكت مثلا في امريكا. فبعد فترة بتلاقي نفسك انك بقى عندك تنوع في الخبرات وتنوع في التعامل مع اشخاص من ثقافات مختلفة. دي يعتبر ثالث نقطة معانا من مزايا مجال الفريلانس، وهي التنوع في الخبرات. جمدان جمدان. رابع ميزة معانا وهي العمل من المنزل. من مزايا مجال الفريلانس ان هو مش بيربطك انك تشتغل من مكان معين، لا انت ممكن تشتغل عادي جدا فريلانس من وانت قاعد في بيتك، من وانت قاعد في اوضتك عادي جدا. تشوف ايه الخدمة اللي انت بتقدمها او المهارة اللي انت بتقدمها في مجال الفريلانس تقدر تعملها من وانت قاعد في بيتك. بس للأسف زي ما بيقولوا الحلو ما بيكملش. نيجي لعيوب الفريلانس. أول عيب معانا وهو عدم الاستقرار. من عيوب الفريلانس إن هي ما فيهاش استقرار، بمعنى إن أنت ممكن يجي عليك وقت من الأوقات يكون في شغل كتير موجود عندك وفي ناس كتير بيكلموك محتاجين منك شغل فريلانس، بس في نفس الوقت هيجي عليك أوقات كتيرة ممكن تكون مش لاقي أي شغل خالص، لا في حد بيكلمك ولا أنت عارف توصل لأي شغل فريلانس. فده يعتبر أهم عيب في مجال الفريلانس.
عدم الاستقرار. تاني عيب معانا وهي غياب امتيازات العمل في شركة. يعني ايه؟ يعني وانت شغال في شركة مثلا فول تايم او شغال بارت تايم او حتى ريموتلي، فانت بيكون في ما بينكم بعض الامتيازات. طبعا بيكون من اهم الامتيازات دي ان في عقد رسمي ما بينك وبين الشركة، وطبعا من برضو اهم الامتيازات دي ان بيكون في تأمين عليك. لكن عكس طبعا مجال الفريلانس، ان طبعا لا بيكون في عقد بينك وبين اي حد، وفي نفس الوقت ان ما بيكونش فيه تأمين عليك. انت بتكون شغال فريلانس باي بروجكت، لو في البروجكت اللي ما بينكم خلص خلاص ما بيكونش في اي حاجة ما بينكم، لا في تأمين ولا في عقد ولا في اي امتياز من امتيازات الشركة. ثالث عيب معانا وهو العزلة. لو انت لسه بتبدأ في مجال الفريلانس فانت ممكن ما تحسش بالمشكلة دي، بس لو فضلت قاعد فترة قاعد شغال مع نفسك في مجال الفريلانس في اوضتك او مثلا في بيتك عموما، هتلاقي نفسك بعد فترة خلاص بقيت حاسس بالعزلة، حاسس ان انت شغال لوحدك، لا في حد بيتكلم معاك ولا حد بيقولك بتعمل ايه او ما بتعملش ايه، او حتى اي زميل ليك في الشغل يقدر ان هو يتكلم معاك، يقدر ان هو يساعدك لو محتاج منك انه اي حاجة. ما فيش الكلام ده خالص في الفريلانس. الفريلانس من عيوبه هي العزلة، وزي ما قلت لك انت مش هتحس بيها غير بعد فترة. يعني لو انت لسه بتبدأ في المجال لا ممكن ما تحسش بالمشكلة دي، بس بعد فترة هتبدأ تحس فعلا بالمشكلة، وهتلاقي بعد فترة أكبر هتحس ان المشكلة فعلا كبيرة جدا. عدم استلام مبلغ الخدمة، أو تعال نقولها بكلمة تانية، النصب. مجال الفريلانس بيحصل عليه عمليات نصب كتير جدا، سواء عمليات النصب دي انك تعمل شغل لحد وتاخد مثلا اول دفعة من الفلوس وتيجي بعد ما تسلمه الشغل ما يديلكش باقي فلوسك، او سواء انك ممكن تعمله الشغل وهو يستلمه منك وما يديلكش فلوس اصلا لا دفعة اولى ولا دفعة تانية، او انك اصلا من قبل ما تعمله الخدمة بتاعته تلاقيه نصب عليك وخد منك فلوس. حوار كبير. في ناس بتشوف ان عمليات النصب دي بتحصل اكتر مع الناس اللي لسه بيبدأوا في المجال، بس اللي ما يعرفوش وخصوصا الفترة اللي فاتت في ناس كتيرة وناس خبرة في المجال اتنصب عليها. فعمليات النصب اللي بتحصل دي هي مش مرتبطة باللي بس لسه بيبدأ في المجال، لا بالعكس في عمليات نصب كتير بيتارجتوا بيها الناس الخبرة في المجال واللي فاهمة في شغل الفريلانس كويس جدا، فخلي بالك عشان ما يتصبش عليك. إلى هنا يكون قد انتهى الفيديو بتاعنا، اتكلمنا فيه يعني ايه اصلا فريلانس، وفي نفس الوقت اتكلمنا ايه المزايا بتاعته وايه العيوب. انتظرونا وتابعوا القناة عشان نتكلم الفترة اللي جاية عن ايه اهم الطرق اللي انا ممكن استخدمها عشان ابدأ في المجال، وهل اتجه على طول لمواقع الفريلانس ولا في طرق تانية، وايه مزايا كل طريقة فيهم. وكمان هنتكلم عن اشهر عمليات النصب عشان تتجنبها. أهم حاجة لما تبدأ في مجال الفريلانس ما تنساناش. إلى هنا يكون قد انتهى الفيديو بتاعنا من محتوى الفريلانسوية. أتمنى أنكم تكونوا استفدتوا حتى لو بجزء بسيط. ما تنساش طبعا لو عجبك المحتوى تعمل سبسكرايب ولايك وشير لو حابب تفيد غيرك. كان معكم محمد خالد والشغوفة دايما.